خدمك يلعبوا على ال moral. وهي ما عندك وين تسكيبيا، هي حكمك نهار تيفي. Je t'écris d'un cœur brisé, d'un cœur qui t'aime malgré tout. صحة شريبتكم ومرحبا بكم في استوديو تكسار. ضيفنا لنهار اليوم فنان في البر واسمه هواري، وفي البحر يسموه ال dauphin. dauphin حيوان ناس ملاح. واليوم جبنا له صياد ماهر. نقولوا يشبه لل dauphin. اسلام. Tu ne m'aimes plus. هواري ال dauphin مغني راي مخضرم عايش الجيل السابق والحالي للأغنية الرايوية في الجزائر. شداني خليك تبادي. من أشهر أغانيه Je t'écris d'un cœur brisé, Je pense à toi, je pense. مرحبا بك هواري. كي تشوف des images هكذايا واش يحس هواري؟ باللي مازلنا واقفين. هواري كيفاش حتى بديت، كيفاش حتى بدا هواري في ال domaine تاع الغناء؟ J'étais jeune, كنت j'étais jeune, j'avais 12 ans, 12 ans, 11 ans بديت الغناء. درت كونسيرفاتوار 4 سنين صغير، تعلمت شوية آلات وبعد دخلت في le chant. يعني الغنية اللي دارت un buzz كبير وين اللي تما تشهر بها هواري dauphin الاولى اللي تشفى عليها. Ça dépend parce que اول اغنية تاعي هي لامي ما خليني نروح بلادي ما خرجتش عليا، خدمتها في 96. من هذه اغنية عاودتها اسمها ما انت كتبتها ولا؟ لا كتبوها لي، لا تاعي ما عاودتهاش. هو اللي غناها الاول. بسيط يا الهواري، اليوم اسلام يخرجك من رحمه ربي. يعني كيفاش حتى هواري décida باش يسمي روحه ال dauphin؟ انا j'étais jeune كنت bon انا قبل ما نعمر les albums كنت déjà نخدم العراس ونخدم les soirées ومنا كنت نخدم في واحد ال dîner dansant, un restaurant سموه le Dauphin Rose. تسمى الناس ils ont pris l'habitude يروحوا عند هواري ال dauphin. كنا هذاك ال restaurant كان ما باش بالك واسمه حاجة واحدة اخرى، تروح هواري هذيك. اه يا جات هكا، لا. هواري diamant. هواري diamant، لا هواري جات هكا. يعني بالك ما سياش. déjà انايا ال premier album تاعي يا المهم ما خليني نروح ما فيهش هواري ال dauphin، فيه هواري شاب normal. هواري. كاين بزاف يقولوا باللي هواري ال dauphin التسمية ديالو تولي حاشا خلق الله انه يشبه هو لل dauphin. بالك يعوم كيما ال dauphin. نعم. بالك يعوم. بالك يعوم كيما ال dauphin، mais هما يقولوا يشبه لل dauphin. اشاعات. معليش، كل واحد المهم وش هذا. dauphin حيوان ناس ملاح، dauphin حيوان ناس ملاح. الاسم c'est pas، انا بالنسبة لي ما عنديش مشكلة في الاسم تسمى parce que بصح l'artiste لازم يكون عنده اش كيما نقولوا شغل un nom respectable. لا لا ما لا respectable، ما لا ال dauphin. لا par exemple كون جا القرش يكون. هواري روكا. Non بالنسبة لي انا c'est un nom، شوف بالنسبة لي انا c'est un nom artistique، كل واحد كيفاش، شوف y a des gens كل واحد كيفاش يفهمها. هواري ال dauphin عنده اللي يقول هواري ال dauphin يقول عنده شعره طويل، يقول non، أنا style خاص. لا شعري من بكري، شعري ملي كنت صغير، ملي كنت صغير طويل، ملي كنت تورينا شحال طويلة. ملي كنت صغير نبغي نشيلو، شوف شعري ملي كنت صغير زعما. يعني imaginez هكا نهار تستهلا فيه شعرك انت. Bien sûr. صح، imaginez كاش نهار هكذا هواري ال dauphin ينوض ما يلقاش الشعر. الى طار وحده هي كيما قلت لك انا imaginez زعما ال dauphin هواري ال dauphin. انا ما imaginéهاش، انا ما imaginéهاش. يعني كمان تشارعوا هذاك اللي يقطع لك شعرك في تما لو كان يقطعوا له شعره يولي الشيء صح يشبه ال dauphin. يا خاه اسلام بعدا. دوكا راك تخدم بال robotique ولا لا؟ لا دركا jamais. انا نكره ديالك jamais قص. لا، لا انا نكره robotique، انا واحد من الناس ما نبغي شوف robotique. كاين اللي بس بالك الناس y a des gens ما يعرفوش robotique، c'est un effet دارته مادونا en 84، مادونا دارته en 84، c'est un effet اللي يديروه في الموسيقى ماشي في la voix، فهمت؟ تاوعنا ولاو يغنوا به. Mais بديت نخدم ال live ولا بديت نخدم sentimental, mais y avait pas robotique كاع. Robotique تاع دوك انت، دوك انا نسالك، robotique وقتها بديت؟ تقدر تغني لنا morceau؟ لا، نغني لك، ما كاش مشكل. ال robotique وقتها؟ تغني لنا هذيك تاع je pense باش نشوفوا la voix تاع، باش نشوفوا la voix تاع الصح، سمع شغل يدافع. ما يغويك علي ياسين، قلبك في دال وحنين، je pense à toi, je pense. نهبلك يقولوا ما راهاش ولا مازال ما جات، je pense à toi, je pense. واحد يخدم دواء، هاد الدواء يداوي به الناس، خدم حاجة مليحه. بصح لو كان يخدم دواء يدروغيو به الناس، واش يولي؟ حاجة ماشي مليحه. واش حبيت نقول لك، هذا المغني لو كان زعما راح استعمل la voix ديالو في الاناشيد ولا منشد، خير وخير. لا لا، ان شاء الله. بصح كي يروح يغني في الملاهي، est-ce que حاجة مليحه؟ عندي سؤال. Coupez, coupez, coupez. عندي سؤال. واش دخلنا في الملاهي؟ دخلنا في عندي كنت question. في المعقول. اسلام، اصبر، coupez. كنت في المعقول، اهضر على الفن، واش دخلنا في الملاهي؟ ماشي ملاهي. راني انا اسمح لي، parce que شغل قال لي ملاهي، من جبت carte d'artiste ديالك؟ وزارة الثقافه. انا لو كان جيت ليا ما تجيبهاش من وزارة الثقافه. لا، نجيبها بالسيف. وزارة السيد البحري. نجيبها بالسيف عليك. وزارة السيد البحري هما اللي يمدوا لل dauphin، هما اللي يمدوا لل dauphin. Pas grave, pas grave، معليش. المهم فهمت، عندك راك معمر، راني نشوفك. ماشي معمر، انا تغير كي نشوف واحد artiste. ال dauphin رزين بزاف لدرجة وين جاو يقلقوه تقلقوه هما. فنان، انت فنان. هذه غير عرف لي الفن، معليش، خلينا نهضر معاك، انت فنان. Coupez لك. عرف لي الفن. باش كيف نعرف؟ عرف لي الفن. انا اعلامي، تقول لي عرف لي الاعلام، نعرف لك الاعلام بالباء والتاء، من الالف للياء. عرف لي الفن من الفاء للهاء. انا فنان محترم، فهمني، محترم والناس تحبني، وكما يقول لك. دخل هذه في عرف لي الفن؟ ايه، عمري ما درت حاجة مش مليحة في الفن، jamais. والفن تاعي كاع، الفن تاعي اللي خدمته كاع نقي. Tellement تقيل ورزين، شكينا باللي هو اللي راح يدير لنا caméra cachée. هذه كاع الصوالح الشخصية ممكن ما دخلهم. حنا نهضروا، جينا نهضروا على فن، هضر معايا. كي تجي تهضر على الفن لازم يجيب لنا فنان. هضر معايا على يجيب لنا فنان. لا، فنان انايا انت فنان، ماشي فنان، ماكش قاعد معايا. انا قاعد مع ياسين. لا لا، قاعد معايا، قاعد مع ياسين. انا ما رياش معاك، ما لا لا لا، ما رياش معاك. معليش، c'est pas grave، عندك صحابك تريح معاهم. عندي صحابي. وانا ثاني عندي الناس اللي تحبني ريح. علاش حاب تواجه الحقيقة بوجهك؟ راك تتهرب. لا لا لا. شفت الحوته كيحبوا يحكموا تبدا تزلق هكذا، راك تعرف شغلك تهرب ليك. شفت ال dauphin كي تحب تحكمك شي يبدا يزلق لك هكذا. لا، تقضبها بالشبكه الحوته. كيفاش؟ بالشبكه ما تهربش. انا مانيش حاب نحكمك في الشبكه، انا مانيش حاب نحكمك في الشبكه، parce que لو كان نحكمك في الشبكه انت هذيك الزعكه تقطعها تقطعها، تحب الفرطاس. لا. مانيش حاب شغل نفضحك قدام الناس. يا سلام يا قادر روحك شويه، قادر روحك. انا مقادر روحي. قادر روحك، قادر روحك، خلينا نكملوا l'émission. شي خويا، هيا خويا. نقدر نكمل انا هكذا؟ نقدر نكمل؟ ما نقدرش، كيفاش نديرو؟ Donc سكتوه ولا ديروا له حل. ما فهمتش علاش جبت لنا هواري ال dauphin، والله ما فهمت. باش نديروا له caméra cachée. ايوا. والو، درنا بزاف، عاقل بزاف. وانا قلت لهم عمري ما تكتب لي caméra cachée. حرام عليك يا صاحبي. ما تقلقش، ما تقلقش، ما عندكش. ياسين، حرام عليك يا سيدي، اسمك تلفتني. ما عندكش les nerfs في حياتك هكا تقلق، ما عندكش والو. يا سي ال dauphin، انت فنان كبير وفي مشوارك نتمناو لك غير الخير. حبينا نهبلوك بياسين والاسلام الشرير. صحة رمضانك. والو. ما كنتش ديروا فيا، معليش. ياسين واسلام، شفتوا حرزوا واحد فيكم يطيح في اسلام، parce que يكبر بلا وقت. انايا درت النية في صحابية، يما درت النية في حبابية، عرضوني وداروا عليا ضاق قلبي، ياسين واسلام يما هم سبابية. وهيا يا خويا وعرف اسمك هيا. هذا البرنامج برعاية.